بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في القناة نتاعي Cuisine DZ Plus. ان شاء الله يا ربي تلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير وتكونوا مهنيين وفي احسن احوالكم يا رب. كما راكم تشوفوا من الصور، اليوم جبت لكم كالعادة وصفه خفيفة ظريفة ومقادير بسيطة وتوجد في وقت قصير. درت لكم madeleine، شوفوا الشكل تاعو شحال جا شباب واللون تاعو كيف كيف، ويجي بزاف بزاف خفيف خفيف ريشه vraiment، يعني ترفديه on dirait ما كي رافده والو. ودوك نشوفوا الطريقة تاع التحضير تاعو كيفاش يجيكم هذا بهذا الشكل اللي يحبوه هكا، يجيك شغل شامبينيون هكا باش ي attirer الاطفال تاني باش ياكلوه و même الكبار، ويجي الشكل تاعو بزاف شباب ماشي كيما الاعتيادي. دوك نبداو directement في طريقه التحضير. عندي زوج حبات بيض برك، كاس تاع حليب، كاس تاع زيت، وكاس تاع سكر، زوج خميره تاع الحلوى، و la vanille ولا zeste de citron ولا اي معطر حبيتي. هنا هاد زوج حبات تاع بيض يديروا لك كمية لاباس بها، ودائما نقول لكم البيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة، يا اما تجبدوه من قبل من الفريجيدار ولا كنتو مزروبين ديروه في ماء دافي باش ياخذ درجه حرارة المطبخ ولا الغرفة. هنا درت الكاس تاع السكر تاعي، هنا بالكاس هذا تاع السكر يجيك حلو مليح، يعني الا حبيتي تنقصي السكر نقصي شوية، ديري كاس ناقص un doigt، بصح ما تزيديش فوق الكاس السكر خاطر يجيك بزاف حلو. ضربيه شوفي بال batteur حتى وين يذوب لك كامل السكر ويبيض لك الخليط. شوفوا كيفاش ولا. دوك انا هبطت هذوك الاطراف ونزيد نكمل نضربو، يعني خذي وقتك وانتي طلعي في هذاك البيض. ومن بعد نحكم الكاس تاع الزيت تاعي ونبدا نزيد فيه بالتدريج، ما ديريش دفعه واحدة، ديري بشوية بشوية حتى وين تكملي هذاك الكاس، وتبقاي toujours تضربيه حتى وين باش يذوب لك هذاك السكر. انا زدت دوكا la vanille، درت زوج مغارف صغار تاع la vanille باش يجي معطر مليح. دوكا نزيد الكاس تاعي تاع الحليب يعني تدريجيا. وهنا درت كوارث، كي زدت الحليب طرشت كامل الدنيا. هنا ال récipient تاعي كان صغير وعجزت باش نبدل ال récipient، يعني صراحة il fallait كنت نبدل récipient خاطر زدت درت كوارث واحد اخرين. هنا نبداو نزيدو الكاس، نزيدو الفرينة تاعنا. زدت الكاس الاول ونزيد معاه زوج اكياس هادو تاع الخميره تاع الكاطو ولا الكيميائية، ونغربلوهم toujours باش نحو هادوك les grumeaux، on sait jamais خطر خطرات يكونوا فيهم، هادو ما فيهمش. ونضرب يعني بال batteur كما راكم تشوفوا. الكوارث نتاع اليوم راهم بزاف. المهم تزيدي تضربي هكا وتزيدي الكاس الثاني. دوك نقول لكم كامل شحال دات لي الكمية تاع الفرينة. هنا الكارثة الثالثة. المهم يعني ما جاي خلاص هذا ال madeleine، هو كاع ال problème كامل راهو في ال récipient. كما شفتوا القوام تاعو مازال جاري. زدت هنايا نص كاس ما كملتوش كامل. شوفوا اذا حبيتوا هذاك الشكل تاع الشامبينيون ديروا كيما درت انايا، هذا النص كاس ما تكملوهش كامل، ما تكملوهش. اذا حبيتوه يجي مقبب ديروا نص كاس هذاك كامل كملوه ويجيكم شوية ثقيل. même الحبة تاع ال madeleine تجيكم ثقيلة لداخل، ماشي كيما كي ديروا كيما درت انا. شوفوا القوام، انا ما كملتش النص كاس، خليت منه قيس مغرف هكاك. ودوكا نبدا نعمر. شوفوا جبت هذا ال moule تاع les cupcakes، درت فيه هادو les كيسات ونبدا نعمر. هنا باش يجيك هذاك الشكل تاع شامبينيون، عمري les كيسات تاوعك، خلي غير شوية برك، خلي غير شوية، عمريهم يعني مليح، ماشي كيما كي نديروا ال madeleine هذاك العادي اللي يجي مقبب في مقبب، ما تعمريهاش بزاف. شوفوا انا خليت غير شوية برك في les كيسات. نكمل كامل الكمية تاعي، هذوك les كيسات نعمرهم كما قلت لكم. اذا حبيتوه يجيكم مقبب زيدوا الفرينة باش يجيكم طالع، وشنو يجيكم شوية ثقيل في الحبة تاع ال madeleine، تجيكم شوية لداخل ثقيلة، ماشي كيما كي هذا يجي بزاف. صدقوني راح يعجبكم ويقعد لكم مده ما ينشف ما يبس ما والو، يبقى طري خفيف هايل. هنايا شوفوا جيت تزيين اختياري، انا درت لوز effilé و toujours باش نزيدوا القيمة الغذائية ثاني. تحبي ديري سكر ولا تحبي ديري ال pépites de chocolat، كل واحد يعني واش عنده يدير، كما يقول لك الجود من الموجود. راني درت كامل وقطع لي كمية كبيره. شوفوا شحال بقى لي، زدت moule واحد اخر كيما هو. شوفوا هاوليكم دخلته للفرن على 180 درجه حتى طاب لي من التحت، ومن بعد شعلت له من الفوق. شوف كيفاش يطيب، يطيب بزاف شباب، اللون تاعو هايل محمر الله الله. و même شوفوا من الفوق هنا، شوفوا لي يجوكم لاصقين هكا في ال moule تاعكم. حكموا هكا spatule تكون تاع بلاستيك ولا سيليكون باش ما تخسروش ال moule تاعكم، ونحوهم facilement راح يجيكم. شوفوا لي الخفة تاعو، شوفوا الطراوه، شوفوا الشكل كيفاه. يعني في الدار كامل عجبوهم، même الاطفال يقول لك شامبينيون، يعني يعجبهم الشكل هذا. واللي تحب ديرو مقبب ديرو. هاوليكم في طبق التقديم، شوفوا الشكل تاعو بزاف هايل، والذوق والخفه كلش يعني ما شاء الله، يعني جا هايل. ننصحكم يعني تجربوه، راهو ما فيهش بزاف مقادير، بزوج حبات بيض. شوفوا الكمية اللي ديروها، وتحبوا تمدوه goûter لولادكم ولا ضياف الغفلة، ولا ديروا تشربوا به قهوة تاع العصر ولا كيما تحبوا. يعني او ال madeleine يجي بزاف خفيف والناس بزاف تحبوا كما راكم تشوفوا فيه. شوفوا كيفاش يجي. هنا نفتح لكم وحده، يعني نوري لكم هنايا كيفاش جا الشكل تاعو من التحت. شوفوا يعني خير من تاع المحلات، صدقوني خير من تاع المحلات واقتصادي. شوفوا بزوج حبات بيض شحال دارت لكم، خير من اللي تروحوا تشروه باش على ويدير الحبة. شوفوا الداخل كيفاش جا خفيف مهوي محمر الله الله. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة وتجربوها لما لا. واذا عجبتكم bien sûr نتمنى ديروا لي j'aime فضلا وليس امرا باش تطلع la vidéo ويشوفوها نسبه، يعني نسبه تاع ناس بزاف، وبارطاجيوها مع احبابكم مع اصحابكم. ونقول لكم نخليكم في امان الله وحفظه الى فرصة اخرى، بقاو على خير.